حظوظ المنتخب الجزائري في هذه الدورة؟ تبعت الحظوظ، يعني التحضير تاع المنتخب، ولكن اكيد انا نتبع التصريحات اللي قالها المدرب بوقرة مجيد، يعني تفائلوا خير، تفائلوا خير ان شاء الله، والفريق يروح بعيد في هذا. مهما يعني كاينين العام هذا كاينين فرق صعاب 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 جدا، ولكن نتمنى ان شاء الله المنتخب يروح بعيد في هذا. الفرق المرشحه لنيل البطولات؟ والله غير ما انا ما نحبش هذا تاع الثلاثه، وخاصة ممكن نتكلموا على هذا من بعد نهاية الدور الاول، بعد نهاية الدور الاول لما نشوف الفرق كامل ونشوف المجموعات نجم نعطيك يعني فكرة ممكن باش نطيحوا في الصح. احتراما من المدرب واحترام لانه هو عايش في الميدان، انا بعيد على هذا الشيء هذا. احنا دايرين فيه ثقة وان شاء الله يوصل الفريق بعيد ان شاء الله. هذا شيء جميل جميل، وخاصة في القطر درك، لان عارف الملاعب كبيرة يعني لعبوا فيها في كاس العالم. نظن هذا شيء جميل جدا لكاس العرب.